السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدمو لا كوريكسيون ديال ليكزامان دو ستاتيستيك ديسكريبتيف 2017 بالنسبه لي جروب ا اي سي. عندنا ليكزامان سو فورم دان اكزرسيس كيقولنا ليكزرسيس ديالنا soit la série suivante représentant la réparation de pièces pertes de famille classées en fonction de leurs dépenses mensuelles en milliers de dirhams. عندنا جدول شنو فيه توزيع ديال ديبونس منسيال ديال ديبونس منسيال، يعني الصرف اللي كيصرف شهريا 100 بير دو فاميل، 100 رب عائلة. بالنسبة للجدول ديالنا عندنا فيه لي كلاس، يعني ملي نشوفوا 4 كنقصدو به اون ميلي دو درهم، يعني بالآلاف. من 4000 حتى 6000 عندنا 30 رب عائلة، من 6000 حتى 7000 20000 20 رب عائلة، ومن 7000 حتى 9000 10. هذا هو بالنسبة للجدول ديالنا. دوزون لي كيستيون. أول كيستيون قالك كيلي لا ناتور دو كاركتير إتوديي، عطيني الطبيعة ديال الصفة المدروسة. حنايا شنو كندرسو لي ديبونس مونسيال، يعني شي حاجه كتقاس ميزورابل، دونك كونتيتاتيف. وبالنسبه كنمشيو نشوفو عندنا جوج انواع ديال كونتيتاتيف، يا اما كيكون ديسكري يا اما كيكون كونتيني. الا كان رقم واحد كيكون ديسكري، يعني الا كانوا ارقام ماشي لي كلاس ماشي مجالات كيكون ديسكري. مادام حنايا عندنا لي كلاس دونك كونتيني. دونك اول كيستيون قالك لا ناتور دو كاركتير اي كونتيتاتيف، هنايا كونتيتاتيف كونتيني. هنايا نسيت واحد اف، يعني كونتيتاتيف يعني ميزورابل، و كونتيني حيتاش سو فورم دي كلاس. هذا بالنسبه للكيستيون الاولاني. ريبريزونتي غرافيك مولا سيري. حنايا غنبداو بالسؤال 3، عاد نرجعو للسؤال الثاني من الافضل. سؤال 3 قالك sachant que la dépense mensuelle moyenne est de 6150 درهم. علما ان dépense mensuelle moyenne، ملي نشوفو dépense mensuelle moyenne ولا l'achat moyenne ولا لو سالير موين كنقصدو بها اكس بار، لو موين اكس بار. قالك دابا علما ان اكس بار مثلا اكس بار كتساوي 6150، ديتيرميني لا فالور دو اكس. لا فالور دو اكس اللي موجوده لي في الكلاس الاولاني من يعني اكس 4، ديك اكس خاصني نخرجها. شنو كنعرف العلاقه ديال اكس بار كتساوي لي سيغما ديال سي اي مضروبه في ان اي على ان توتال. سيغما ديال سي اي مضروبه في ان اي على ان توتال. الا كان ديسكري كنعملو سيغما ديال اكس اي مضروبه في ان اي على ان توتال، ما كنحسبوش السي اي. السي اي هي لي سونتر. عندنا الجدول. بالنسبه نشوفوا الجدولين من الاتجاه ديال اليسار، ملي حنا ماشيين على حسب كل كيستيون حنا كنعملوا لا خانه ديالها في الجدول ديالنا. اكس اي عندنا هي لي كلاس، هي الكاركتير اللي كندرسوها. ان اي هو ليفيكتيف، دونك و سي اي هو لي سونتر ديال كل كلاس. وحنايا عندنا العلاقه هي سيغما سي اي ان اي، دونك كنزيدو في الجدول سي اي مضروبه في ان اي. الكلاس الاولاني عندنا من اكس ل 4، ان اي ديالو هي 25. بالنسبه لاكس اي و ان اي كننزلوهم كيف ما عندنا في الجدول في الامتحان، كيف ما عندنا. السي اي هو السونتر. كيفاش كنحسبوا السونتر؟ كنجمعوا لا بون انفيريور زائد لا بون سيبيريور الكل على جوج. دونك بالنسبه للكلاس الاولاني كنعملوا اكس زائد 4 على جوج. بالنسبه للكلاس الثاني غنعملو 4 زائد 6 الكل على جوج، غتعطيني 10 على جوج هي 5. كلاس الثالث 6 زائد 7 الكل على جوج غتعطيني 6.5.
بالنسبة وحنا هوالين تنساليو شحال ما عندنا. السي اي حنايا دابا حسبناهم، غنعملو سي اي مضروبة في ان اي. دونك غنعمل سي اي مضروبة في ان اي. ان اي كاملين عندي، دونك بالنسبة للسطر الاولاني عندي 25 مضروبة في السي اي هي اكس زائد 4 الكل على 2. بالنسبة للثاني كلاس الثاني عندي 30 في 5 150، 20 في 6.5 130، 10 مضروبة في 8 80، 15 مضروبة في 12 180. وغنعملو المجموع ديالهم سي اي مضروبة في ان اي غنجمعهم كاملين. بالنسبة للأعداد 150 130 80 180 عطاتني 540. هي مكتوبة فوق 540 زائد الأولاني خليته كيف ما هو 25 مضروبة في إكس زائد 4 على 2، حيتاش أنا السؤال ديالي هو خصني نحدد ديك قيمة إكس لأن ما معروفاش عندي. دونك نرجعو للعلاقة، عندي إكس بار كتساوي لي السيغما ديال سي إي مضروبة في إن إي على إن توتال. إكس بار شنو هي معطية لنا في التمرين؟ هي 6150. 6150 قسمتها على 1000 باش تجيني نفس القيمة ديال المجموع ديال السي اف ان اي. اولا هاد السي اف ان اي نضربها في 1000 بحال انا فضلت ديك اكس بار هي اللي نقسمها على 1000. دونك كتبت المجموع ديال سيغما سي اف ان اي اللي هي 540 زائد 25 مضروبة في إكس زائد 4 على 2 مضروبة في واحد على إن توتال. واحد على إن توتال اللي هي 100. إن توتال هي المجموع ديال إفكتيف. 6150 إلا قسمت على 1000 غتعطيني 6.5. هاد 1000 هاد 100 اللي هنا في المقام غنطلعها فوقي، دونك غتعطيني 6.15 مضروبة في 100 كتساوي لي 540 زائد 25 مضروبة في إكس زائد 4 على 2. 6.15 مضروبة في 100 تعطيني 615. 450 عندي اتجاه آخر تعطيني ناقص 540 عفوا ماشي 450 ناقص 540 كتساوي 25 غنقسمها على 2 غتعطيني 12.5 مضروبة في إكس زائد 4. 615 ناقص 540 غتعطيني 75. وفي اتجاه آخر غادي ننشر 12.5 في إكس زائد 12.5 في 4 اللي هي 50. 75 ناقص 50 كتساوي لي 12.5 إكس. دونك إكس كتعطيني 75 ناقص 50 اللي هي 25 مقسوم على 12.5 غتعطيني 2. دونك إكس هي 2. الكلاس الأولاني دابا عرفناه هو من 2 حتى 4. من 2 ل 4 حيتاش إكس حنا خرجناها دابا. دونك هذا كان هو كيستيون 3. دابا نرجعو للكيستيون الثاني. قالك représenter graphiquement la série. اول حاجه بالنسبه للريبريزونطاسيون غرافيك خصنا نلاحظوا واش لي كلاس عندهم نفس لي سونتر عفوا نفس اي او لا ما عندهمش نفسها. الا كان عندهم نفسها يعني كنمثلوا ان اي عاديه، ولا ما كانتش نفسها كنعملوا ان اي كوريجي عاد كنمثلوا ان اي كوريجي. دابا بالنسبه لنا الا حسبنا اي غتعطيني هي لا بون سوبيريور ناقص لا بون انفيريور. دونك بالنسبه للكلاس الاولاني هي 4 ناقص 2 هي 2. كلاس الثاني 6 ناقص 4 هي 2. كلاس الثالث 7 ناقص 6 هي 1.
كلاس الرابع 9-7 هي 2، وكلاس الاخراني 15-9 اللي هي 6. دونك عندي مختلفين، خاصني ضروري نحسب ان اي كوريجي. ان اي كوريجي شنو هي العلاقه ديالها؟ هي ان اي مقسومه على اي. ان اي كوريجي هي ان اي مقسومه على اي. دونك بالنسبه للكلاس الاولاني هي ان اي على اي، دونك 25 على 2 12.5. 30 على 2 بالنسبه للكلاس الثاني اللي هي 15. كلاس الثالث 20 مقسومه على 1 هي 20 كتبقى 20. كلاس الرابع 10 مقسومة على 2 عطاتني 5، وكلاس الاخراني 15 مقسومة على 6 اللي عطاتني 2.5. دونك هاد ان اي كوريجي هي اللي غنمثلها في الميبين، هي اللي غنعملها ريبريزونطاسيون غرافيك. عندنا في الريبريزونطاسيون غرافيك كنعملو جوج محاور، افاصيل والاراتيب. بالنسبة للأفاصيل كنمثلو الكاركتير اكس اي، وبالنسبة للأراتيب كنمثلو ليفيكتيف ان اي كوريجي ماشي ان اي كوريجي. بالنسبة للأفاصيل تمشينا بجوج 4 6 8 10 12 14 16. وبالنسبة لإن اي كوريجي تمشينا ب2.5 2.5 5 7.5 10 وحنا ماشي. دابا غنبقاو نمثلو بالنسبة من 2 حتى 4 ان اي كوريجي ديالو 12.5. دونك كنعملو ريبريزونطاسيون اون بار يعني بالاعمده. من 2 ل 4 12.5، دونك كنعملو عمود في 12.5 من 2 حتى 4. من 4 ل 6 15 كنعملو عمود ملصق في اخر من 4 ل 6 بحيث ان اي كوريجي ديالو 15. من 6 ل 7 20 كنعملو عاوتاني عمود ملصق في اللي حداه من 6 ل 7. 7 جات بين 6 و 8 في النص ديال من 6 ل 8، دونك هذيك هي اللي 7 كنطلعوها حتى 20 ونعملو عمود ملصق في اللي حداه. وحنا كنكملو الكلاس من 7 ل 9 عنده 5. من 7 ل 9 هي من 8 نص من 8 ل 10 هي 9، دونك كنعملو عمود ملصق في اخر. والاخراني من 9 حتى 15 اللي عنده 2.5. وبالنسبه للعنوان كنكتبو ريبريزونطاسيون غرافيك دي زيفيكتيف. Question 4 قالك déterminer la valeur de la dépense mensuelle dominante. ملي نشوفو dominante اولا le plus fréquent ولا le plus accepté كنقصدو بها la mode. يعني ملي نشوفو la dépense mensuelle dominante ولا le plus fréquent ولا le plus accepté كنقصدو بها le mode. العلاقة د لو موند كنحسبوها جوج الحاجات كيتحسبوا لي بان اي كوريجي هي ريبريزونطاسيون غرافيك و لو مود فقط. جوج الحاجات صافي. دونك باش نحسبو المود يعني ام زيرو ستيتوا تحت منا كتساوي لي لابون انفيريور زائد دي واحد مقسومة على دي واحد زائد دي جوج مضروبة في لابورن سيبيريور ناقص لابورن انفيريور. كيفاش غادي نعرفوا المجال اللي غادي نديو منه هاد لابورن انفيريور ولا لابورن سوبيريور ونحسبوا دي واحد ودي جوج؟ كنمشيو ان اي كوريجي وكنشوفوا اعلى رقم اكبر واحد فيهم هو 20. عندي 12.5 15 20 5 2.5 دونك اكبر واحد فيهم هو 20. ديك ستار يعني ديك الكلاس هو اللي غادي نستعملو، هو اللي فيه 20. دونك لابورن انفيريور هو
هي 6 و لا بورن سوبيريور هي 7. دونك كنكتبو لا بورن انفيريور هي 6 زائد دي واحد هي ان كوريجي ديك 6 ناقص اللي قبل منه. دي واحد هي ان كوريجي ديك 6 ناقص اللي قبل منه، و دي جوج هي ان كوريجي ديك 6 ناقص اللي موراه. يعني دي واحد هي 20 ناقص اللي قبل منها هي 15، و دي جوج هي 20 ناقص اللي موراها هي 5. لا بورن انفيريور هي 6 زائد دي واحد قلنا هي 20 ناقص اللي قبل منها هي 15، دي واحد هي 20 ناقص اللي قبل منها 15 زائد دي جوج هي 20 ناقص اللي موراها هي 5 مضروبة في لا بورن سوبيريور هي الكبيرة هي 7 ناقص الصغيرة هي 6، وكلشي مضروب في ألف حيتاش عندي اون ميليي دو درهم. كتخرج لي لا مود هي ام زيرو كتساوي 6250. في الكيسيون ما قاليش انتربريتي دونك ما نعملش لانتربريتاسيون. ندوزو لا كيسيون لي موراها. قالك déterminer la valeur médiane par la méthode graphique et par la méthode du calcul. نبداو بلا ميثود graphique. باش نمثلو باش نعرفو الميديان graphiquement خصنا نمثلو la fréquence cumulée croissante ou la fréquence cumulée décroissante. دونك نعملو الفريكونس. اول حاجه غادي نحسبوا الفريكونس اف اي. كيفاش كنحسبوها؟ كنعملو ان اي على ان توتال. بالنسبه للكلاس الاولاني هي 25 على 100 يعني هي 25%. 30 على 100 هي 30%. 20 على 100 هي 20%. 10 على 100 هي 10%. و 15 على 100 هي 15%. الا جمعنا ما يعطيونا 100%. La fréquence cumulée plus يعني fréquence cumulée croissante كنكتبو أول قيمة. دابا بالنسبة للكلاس الأولاني عندي 25 كنبدا بها نكتبها هي الأولانية 25 وكنبقى نزيد 25 كنكتبها هي الأولى. 25 زائد 30 كتعطيني 55 كنكتبها. 55 زائد 20 عطاتني 75 كنكتبها تحت منا. 75 زائد 10 85 حتى هي كنكتبها. 85 زائد 15 في الاخر خصو يخرج لي 100% اللي هو التوتال ديال الفريكونس. بالنسبه للفريكونس كوميلي ديكروسونت كنبدا من تحت ما كنبداش من الفوق. كنبدا باخر كلاس اللي عنده 15 كنحطها في اخر وحده. كنبدا من هنايا كنكتب 15 وانا طالعه. 15 زائد 10 25. 25 زائد 20 45. 45 زائد 30 هي 75. و 75 زائد 25 هي 100%. دونك هاد اف اي بلس اف اي موا هي اللي غادي نمثلوهم في الميديان باش نعرفوا الميديان غرافيكو. اول حاجه غادي نرسمو افاصيل و اراتب. الافاصيل كتكون فيها الكاركتير اكس، وبالنسبه للاراتب كنعملو الفريكونس كوميلي. بالنسبه لاكس تمشينا بجوج 4 6، وبالنسبه للفريكونس كوميلي تمشينا ب10 في 120 وحنا طالعين حتى 100%. دونك كيفاش غادي نرسمو الفريكونس كوميلي؟ بالنسبه للفريكونس كنعملو لي بوين وكنشاركوهم، ولكن ديك لي بوين كنعملوهم في السونتر ماشي يعني في السونتر ديال الكلاس. بالنسبه لجوج 4 السونتر ديالو هو 3 حيت ديك اكس الى عوضتها بجوج، 2 زائد 4 هي 6، 6 على 2 هي 3. ديجا انا كتبها بالحمر. دونك السونتر ديال الكلاس الاولاني هو 3. غنمشي 3 وغادي ننزل فيها ديك القيمه ديال 25%. 3
3 هي وسط 2 و 4 كنطلع حتى 25 اللي هي بين 20 و 30 و كنزل بوا اللي موراها. بالنسبة لي سونطر اللي موراه هو 5 عنده 55%. دابا كنرسمو كرواسونت، موراها نرسمو دي كرواسونت. 5 عندها 55 دونك 5 جات بين 4 و 6 دونك كنطلع و كنعمل 55% اللي بين 50% و 60% و كنعمل بوا. الكلاس الثاني السونطر ديالو هو 6.5 وعنده 75%. 7 جات نص بين 6 و 8 و 6.5 يعني جات بين 6 و 7 جات النص ديال 6 و 7 وعندها 75%. دونك كنرسموها هنا وحنا ماشيين حتى كنساليو. بالنسبة لكلاس اخر عنده 8 85 8 ها هي و كنطلعو تا 85 ونعملو بوان. واخر وحده طبعا كتكون فيها 100%. السونطر ديالها هو 12 كنمشي 12 وكنعمل 100%. دابا سالينا الفريكونس كرواسونت كنعملو له هو اللي عندي ملون بالاخضر كنشركوه هكا مستقيم بين نقطه ونقطه كنشركوهم. ندوزو ندي كرواسون كنبداو. بالنسبه للكلاس الاولاني عنده السونطر ديالو 3 القيمه ديالها هي 100%. دونك ديك 3 عندها 100%. 3 هي بين 2 و 4 عندها 100 كنعملو بوان في 100. اللي موراها 5 75 5 جات بين 4 و 6 وعندها 75 يعني هي هادي. اللي موراها 6.5 عندها 45 6.5 يعني هي الوسط ما بين 6 و 7 وعندها 45 هي هادي. وحنا ماشيين 8 عندها بالنسبة للكلاس الرابع عنده السونطر ديالو 8 وعنده اف اي دي كرواسون فريكونس كوميلي دي كرواسون اللي هي 25 8 عندها 25%. واخر وحده 12 السونطر 12 والقيمه ديال الفريكونس كوميلي 15 ما بين 10% و 20%. كنعملو لا بوا وكنشوكو ديك لي بوين كاملين هما اللي مشوكين باللون الاحمر وكنشوفو التقاطع ديال اللون ديال فريكونس كوميلي كرواسونت و دي كرواسون تقاطعوا في واحد النقطه كنعملو لها الاسقاط ديالها على افاصيل وكنشوفو هذيك كتكون هي الميديان. طبعا ما تنساوش العنوان لا ريبريزونطاسيون غرافيك دي فريكونس كوميلي وهنا عندي فريكونس كوميلي دي كرواسونت باللون الاحمر وفريكونس كوميلي كرواسونت باللون الاخضر. بالنسبه للقيمه ديال الميديان تقريبا جات فوق 5 هي بين اول حاجه بين 4 و 6 النص ديالها هي 5 ولكن هي جات مور 5 تقريبا 6 هي تقريبا 5600. طبعا هذه كتكون تقريبا ماشي تساوي 100% بحال كيف ما غادي نحسبو بالكالكول. دونك ندوزو لي كالكول par méthode du calcul algébrique. كاينه جوج ديال الطرق كيتحسبوا الميديان بالفريكونس
وبليزيفيكتيف كوميلي كنا عملناها في الفيديو السابق. في هذا الفيديو غادي نخدمو الطريقة الأخرى ديال الفريكونس. الميديان كتساوي لي لا بورن انفيريور زائد 50% ناقص الفريكونس كوميلي اللي قبل ناقص 1 على اف اي مضروبة في لا بورن سوبيريور ناقص لا بورن انفيريور. اول حاجة نمشيو للجدول ونشوفو الكلاس اللي حنايا غنستعملو. الميديان كنقلبو عليها في الفريكونس كوميلي كرواسونت. من هنا هاد الميديان كنقلبو عليها في الفريكونس كوميلي كرواسونت. كنشوفو اول قيمة فاتت اولا كتساوي 50%. اول قيمة فاتت او كتساوي 50%. عندنا 55%. اول قيمة فاتت 50%. دونك ديك السطر ديك الكلاس هو اللي غادي غنستعملو في لابورن انفيريور ولا بورن سوبيريور باش نجبر اف اي و اف اي ناقص 1 كلشي. دونك لابورن انفيريور كنشوفو في ديك الكلاس شنو هي لابورن انفيريور. عندي الكلاس ديالي من 4 ل 6. دونك لابورن انفيريور هي 4 زائد 50% ناقص اف اي ناقص 1. شنو كنقصد بها؟ كنقصد بها الفريكونس كوميلي كرواسونت اللي قبل ديك القيمة. شنو هي 25. اف كبيرة اف اي ناقص 1 كنقصد بها الفريكونس كوميلي اللي قبل ديك القيمة، يعني 25%. لابورن انفيريور قلنا هي 4 زائد 50% ناقص اللي قبل منا 25% مقسومة على اف اي ديالها. اف اي ستيتوها ماشي اف اي كبيرة. اف اي اللي هي 30%. فريكونس عادي ماشي فريكونس كوميلي. 30% مضروبة في لابورن سوبيريور هي 6 ناقص لابورن انفيريور هي 4 وكلشي مضروب في 1000. كتخرج لي الميديان هي 5666.67 درهم. طبعا دائما ما نساوش اول حاجه نضربو في 1000 حيت كنحسبو اون ميلي دو درهم وما نساوش نكتبو الوحده ديالنا في التخريج. دوزون كيسيون 6. قالك calculer et interpréter la valeur de l'écart interquartile. l'écart interquartile كيفاش كنحسبوه؟ l'écart interquartile كتساوي لي Q3 ناقص Q1. نحسبو Q1 و Q3. Q1 شنو كتساوي لي لا بورن انفيريور زائد 25% ناقص اف اي ناقص 1 على اف اي مضروبة في لابورن سوبيريور ناقص لابورن انفيريور. دائما كنرجعو للجدول وكنشوفو الكلاس اللي حنا غنستعملو. كنمشيو للفريكونس كوميلي كرواسونت كيف ما كنعملو في الميديان. كنمشيو للفريكونس كوميلي كرواسونت وكنشوفو دابا اول قيمة فاتت اولا كتساوي لي 25%. بالنسبة لكي 25%. أول قيمة فاتت أولا كتساوي 25%. عندي 25%. دونك الكلاس الأولاني هو اللي غادي نستعمل. عندي العلاقة فيها لابورن انفيريور. دونك لابورن انفيريور عندي كلاس ديالي من 2 ل 4. لابورن انفيريور هي 2 و لابورن سوبيريور هي 4. لابورن انفيريور 2 زائد 25% ناقص اف اي ناقص 1. الفريكونس كوميلي اللي قبل منا هي الاولانيه ما قبل منا حتى واحد. دونك كنعملو ناقص 0 على اف اي ستيتوا ديالها. الفريكونس ديالها كيساوي لي 25%. اف اي 25%
مضروبة في لابورن سيبيريور 4 ناقص لابورن انفيريور جوج وكلشي مضروب في 1000 كتساوي لي 4000 درهم. هادي بالنسبة لكي واحد. كي 3 هي لابورن انفيريور زائد 75% ناقص اف اي ناقص واحد على اف اي مضروبة في لابورن سيبيريور ناقص لابورن انفيريور. طبعا كنرجعو للجدول ودابا كنشوفو في نفس الحاجة، يعني فريكونس كوميلي كرواسونت، ولكن دابا كنشوفو اول قيمة فاتت اولا كتساوي 75%. اول قيمة فاتت اولا كتساوي 75%. دونك هي الكلاس هي الثالثة 75%. غنستعملو ديك السطر يعني ديك الكلاس. عندي الكلاس من 6 ل7 دونك لابورن انفيريور هي 6 و سيبيريور هي 7. لابورن انفيريور هي 6 زائد 75% ناقص اف اي ناقص واحد كنقصد بها الفريكونس كوميلي كرواسون اللي قبل منا. فريكونس كوميلي اللي قبل ديك القيمة، اللي قبل ديك القيمة 55% عاد مقسومة على اف اي ديالها. اف الفريكونس الاولاني ماشي فريكونس كوميلي، اف اي ديال ديك 6 هو 20% مقسومة على 20% مضروبة في لابورن سيبيريور هي 7 ناقص لابورن انفيريور هي 6 وكلشي مضروب في 1000 كتساوي لي كي 3 7000 درهم. دونك دابا كنحسبو ليكار انتر كارتي اللي هي كي 3 ناقص كي واحد اللي هي 7000 ناقص 4000 كتساوي لي 3000 درهم. بالنسبة للانتربريتاسيون كنكتبو 3000 إلى longueur de l'intervalle interquartile qui contient la moitié centrale des valeurs. علاش قلنا لا مواتي؟ حيت بالنسبة للكارتيل هو 4، يعني حنا كنحسبو 4 الاولاني مع تنكو 3، يعني كنحسبو 3 د 4 الاولانيين. فهمتي؟ كنتمنى يكون هادشي مفهوم. يعني كنحيدو 4 الاولاني ديال 25% وكنحيدو 4 الاخراني اللي مكنحسبوهش، يعني كنوقفو حدنا 75، يعني ما بين 25 و 75 يعني 50%، يعني النص لا مواتي. كيسيون لي موراه calculer et interpréter la valeur de l'écart type. L'écart type sigma. l'écart type كيساوي لي الجذر ديال سيغما ان ام مضروبة في سي اي ناقص اكس بار الكل مربع مقسومة على ان توتال. ان ام مضروبة في سي اي ناقص اكس بار الكل مربع غادي نعملوها في الجدول، هي اخر حاجة. ان ام مضروبة في سي اي ناقص اكس بار الكل مربع. بالنسبة الكلاس الاولاني كنعملو 25 مضروبة سي اي هي 3 ناقص اكس بار مكنوزوش 6150 كنقسموها على 1000 باش ترجع حتى هي اون ميلي دو درهم، يعني كنعملو 3 ناقص 6.15 الكل مربع كتساوي لي 248.0625. بالنسبة للكلاس الثاني كنعملو 30 مضروبة في 5 ناقص 6.15 الكل مربع كتساوي لي 39.675. الكلاس الثالث كنعملو 20 مضروبة في 6.15 ناقص 6.5 ناقص 6.15 الكل مربع كتساوي لي 2.45. الكلاس الرابع 10 مضروبة في 8 ناقص 6.15 مربع كتساوي 34.225. واخر كلاس كنعملو 15 مضروبة في السي اي هي 12 ناقص 6.15 مضروبة ماشي مضروبة الكل مربع
كتعطيني 513.3375، وغنعملو من المجموع ديالهم ب5 غتعطيني 837.75. هذا هو السيغما ديال ان ام مضروبة في سي ان ناقص اكس بار الكل مربع. سيغما هي المجموع ديالو. دونك كترجع لي هي الجذر ديال 837.75 على ان توتال اللي هي 100 مضروبة في 1000. ليكارتيب كيخرج لي كيساوي 2894.39 درهم. في l'intérprétation كنقولوا لي valeur de la population أو ممكن نقولوا de l'échantillon 6 cartes en moyenne pour par 2894.39 de x bar، و x bar كتساوي لي هي 6150 درهم. آخر حاجة عندي في l'examen le coefficient de variation. Le coefficient de variation c'est V كتساوي لي هي ليكارتيب مقسومة على x بار. ليكارتيب يلا خرجناها 2894.39 مقسومة على x بار اللي هي 6150 كتساوي لي 0.47، دونك كبيرة من 0.3. كنقولوا la population n'est pas homogène أي les valeurs sont très différents، يعني القيم مختلفين بزاف. وكنكونوا سالينا ليكزامان ديالنا ديال 2017 بالنسبة لجروب A et C. كنتمنى يكون ليكزامان واضح ومفهوم. كنتمنى لكم التوفيق في ليزيكزامان ديالكم ونسألكم الدعاء.